نهار اللي غتطلع عندي في القسط، نهار اللي عارفك راجل راجل كتدافع على المؤسسة الملكية بوجه مكشوف كما كيدير عمك كمال. اش كنقول لك عمك كمال كما كيدير هذاك اللي كيديرها. والله العظيم كما هذاك داك القزم ديال امريكا كيغمز، كيهضر وكيغمز. نهار اللي غتكون بحالو على الاقل بحال هاد الشماتة دابا اللي ذكرت التسمية ديالو، والله حتى نطلعك ونرجعك راجل. انت سميتها ميلودة، ميلودة راجع عليك، ميلودة عندها شخصية ديالها. وعبد القادر هذاك، عبد القادر هذاك اللي كيهضر كيدير كيشرب الحريرة، هذاك وعنده الشخصية ديالو. انت مجرد نكرة، انت غير معترف بك. كيفاش غادي نناقش انا واحد مجهول؟ بالله الا طلعوا عياشه بقاو كيقولوا له عبد الله علاش كتبكي، علاش؟ سير رفع به دعوه، سير رفع به دعوه في بلجيكا، يا وتبعوا قضائيا. ايه يا عبد خوتي، انا المراة ديالو قالت له والله ما نخرج معاك الكارفو، قسما بالله. يعني طلعت تهضر معاه، قال طالع في ال live كيقول لهم مرتي ما قاداش تخرج معايا الكارفور. علاش؟ قالوا له علاش؟ قال لهم حيت كيهددني سعيد البارصه بالقتل. تز ويلي ويلي، تزوج ودير ولاد عبد الله ودافع، وقال لك ساحرر الصحراء الشرقية وبدماء ساخنة. كي غادي تحرر انت الصحراء الشرقية وانت مرتك ما خرجتيها غير من الدار الكارفور، خايف لا سعيد البارصه يتعرض لك ويديها لك. تخيل دابا نتلاقى بك عبد الله نحيد لك مرتك. اقسم بالله تخيل غير نتصادف معاك هكا ونحيد لك مرتك ونطلع معايا في الطوموبيل ونخليك انت تما كتزكي والعداو la police سعيد البارصه دا ليا مرتي. اسمع اسمع الحسن اسمع، انا عرفتي كنهضر لك على الجزائر كتشدك الدودة الدودة. كتبقى الدودة كتقرصك من التحت، كدير لك الطرق، كتاكل لك. كتبقى تعض لك الطروفه ديال اسمع مغربي تا هذا الشاب حسن من المغرب، من بركان ياك.